يا عم عايز انت كنت بتعمل ايه؟ احنا بدأنا تصوير. بدأتي ايه؟ تصوير يا شيخ. والله. طب بالله عليكم، هو احنا هنقول للناس ايه طيب؟ يعني انا هطلع اعمل فيديو دلوقتي انتوا بتصوروا، هو ده ينفع يتداس عليه اصلا؟ لا خسارة. انا عايز افهم يعني، هو اللي عملها وعمل الجمال ده بأني منطق تمام الناس تدوس عليها؟ انتوا معايا؟ يا فعلا الناس حكاية. بتتفرج دلوقتي صح؟ اه تمام. طب قبل ما نبدا نشوف الموضوع ده، عشان الموضوع ده انا عمال افكر العب من بدري. بصي عمال العب والله تحس ان هي لعبه والله. انا بصي لو انت تعبانه نفسيا من جوزك او من حد روحي تعالي كده. طب والله ما بهزر، روحي تعالي. بصي الحفر والجمال والدقه هي غريبه، هي جميلة مش غريبة. المهم سمعنا الصلاه على النبي عليه الصلاة والسلام. على سيدنا محمد. صلى على الحبيب، قلبك يطيب، صلى على الحبيب، قلبك يطيب. وزيد النبي صلاه يا حاجه. بالله عليكي اللي بتتفرجي عليا سواء راجل ست حد كبير حد صغير، ده انا اسميه ايه؟ تحفة وانا راجل في فنية. المجال ومش عارف اطلع وليه. يعني الزهراء راجل هو مستورد راجل تقيل بس عامل حاجه الحته. بصوا يا جماعه حتى من الظهر، بصوا الشغل، بصوا الظهر اللي بصوا ورق الشجر القديم الشمواه. بصوا الزهراء. ماشي ماشي. ولا الزهر ده يزغلل العين. دي بقى ايه؟ اسكت ما اسكتش. اللي تحت عدت لفندي. ودي اسكت ما اسكتش عليها الحاج عبد الرحمن المنجم. ابويا كان بيطلع امثال غريبه. اسكت ما اسكتش وعدت لفندي ومش عارفه اسم ايه التالت كده. دي ما ينفعش نقولها. انا ركزت بجد على الحفر، هتلاقي الحته من الاول للاخر تمام. كان في درجه ثانيه باين. لا دي هي نفس الاولى. لا مش ده، هي الدرجة. دي بصوا الدرجتين دول مختلفين. يبقى دي دي بتاعت نفس الاولى. دي دي اللي لا. هو ده اللي بقول كده. طيب ما تقاوحنيش. ماشي حاضر. ده تحس انه عامل زي الاحمر بتاع دم الغزال. احمر دم غزال ده، اما الاولاني كان احمر اللي هو ايه رحل النبيتي يعني. تمام. ففي فرق. بص ننزل كده، هي بتنزل كده، هي بتعمل كده. قرايه عادل امام دول تبع دول، تجيبها كده توجهها كده، هي كده هتوجهها هنا. هي كده، هي ملهاش كلام ولا اي حاجه انا اقولها لها الصراحه. هي بتتكلم على نفسها. دي الزهراء. قلنا ايه الزهراء؟ مقاس 2 في 3. ثم انت ماشيه كده هتقعدي تبصمي عليها برجلك من جمالها وحلاوتها. خسارة اصلا نمشي عليها والله. والله على رايها والله. بس عادي يعني، ما الغالي يرخص لك يا حاج.
صح. والغالي ثمنه فيه. اما احنا ما نجيبش ده، مين اللي هيجيبه يعني؟ بتوع مدينتي، بتوع الرحاب، بتوع الحمديه وحشين، بتوع الكوره وحشين، بتوع المراكز وحشين؟ لا، احسن ناس هيشتروها الفلاحين دول، بيحبوا الحاجات دي جدا وبيعرفوا يدفعوا، بيدفعوا فعلا وانا واثق. المهم دي كام؟ بكام؟ انا لله وانا اليه راجعون. مفيش اي حاجه طب نكتب عليها؟ حتى الظهر مش ابيض عشان نكتب عليه. اي حاجه طيب نكتب عليها ورا اي حاجه. احنا ممكن نكتب هنا هناخد ايه؟ كيسه النساجون نكتب عليها يعني ايه؟ بس اللي هنكتبه ده يا جماعه بتاع دي، تمام؟ ثلاث تسعات من الاخر، 1000 جنيه هتاخديها من الاخر. بكام؟ ب 1000 جنيه. 1000 جنيه الدغري. 1000 جنيه والله العظيم ما بهزر. النهارده مش فلوس يعني، 1000 جنيه النهارده مش فلوس. مش خساره فيها صراحه. لا لا والله تدفع فيها. الحفر والجمال اللي انا شايفه ده، ده اللي بيقولوا الغالي ثمنه فيه، ده اللي بيقولوا عليه جوهر، ده اللي بيقولوا عليه ماس، هو ده. دي عامله 1000 جنيه. دي الزهراء مقاس 2 في 3، شغل مستقبل. خلص الكلام، انا مش هقول حاجه تاني غير اقول لك صلي على الرسول. عبد الصلاة والسلام. ودعوا ربنا يسترها معاك.